اللهم آمين. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول واكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وحفظ عنا صلاتنا وسلامك إلى جناب رسولك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت وفي هذا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا رحمن يا أكرم الأكرمين. أمرت ربك إلى درود يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. شنو النبي في دنيا زمين صرفه دنيا زمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. مدينة محمل المزن والمرتل ودايا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. دينار المدرسة اللي يعيدها يا أكرم الأكرمين. فقير لكم أحسن الفتية يا الله. يا الله تطلع حذير دينه تمام ما فريده تمام ما فريده. يا الله تطلع نرفع يا رب العالمين. ديني سجلني مدرسة اللي تطلع تطلع سريع كسرني تمام يا رب يا أكرم الأكرمين. دين الله يسدها فرصنا فرما يا رب العالمين. أي الله ترى دين الدنيا بلاي نصيب فرما يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. تطفل الله ترى ونقول فرما يا رحم الراحمين. ترمى خير بركتنا يسرنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأحبابنا ولأحبائنا ولإخواننا ولأخواتنا ولقبائلنا ولأشاركنا ولمن له حق علينا ولمن قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. وقنا شر ما قضيت وقنا عذاب النار وقنا عذاب سكرة الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب يوم القيامة وقنا عذاب الصراط. واحشرنا مع المتقين والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أي الله تطلق يا فليس يا تطر فليس يا الله الله تبارك يا مكرمة النبي ذي الله أنت تولنا أبرار الزكاة تطر दुनिया ज़मीन ना बेगुनाह बनाया दुनिया ज़मीन ऐसी अल्लाह बेगुनाह बनाया नामा मौला ने की दिया मेरा खातिमा बिलखैर ज़रूरियो अल्लाह तो दुनिया ज़मीन तकिया नबी दिनार जन्मत बतराया अल्लाह तमाम ईमान पे अमल ने सही सलामत रखियो अगर कलिमा إلا الله وعبادة الدنيا تجي زي اليوم. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أي الله زدت صدقنا جنوانا صدقا فرسين أزدت قربا تمام بأن قبر منظور فرمايو. أي الله صدقا خطير أمرار زندہ مردہ تمام امت رے معاف فريديو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.